من كتاب وخفق قلبي شوقا إلى رمضان للكاتبة سوزان مصطفى بخيت. الأداء الصوتي سامر يونس. الفصل 32. قلوبنا في العيد بين الفتور والثبات. ها قد انقضى رمضان وذاقت أرواحنا طعم القرب من الله، وانتعشت قلوبنا بما أدمنته ألسنتنا من ذكر وتلاوة القرآن. فماذا سنفعل بهذا الزاد الإيماني الذي اكتسبناه؟ هل سنحافظ عليه ونرعاه، أم سنستهلكه ونحن نقاوم الفتن والشهوات في زحمة الاحتفال بالعيد؟ هل سنحرص على مجاهدة أنفسنا كي لا تسلب منا حلاوة الإيمان، أم سنتهاون ونصبح ممن قال الله عنهم: بسم الله الرحمن الرحيم، وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. الفرحة بالعيد لا تعني التراجع عن الطاعة، فلنفرح بالعيد ولنعظم الله في قلوبنا، ولكن حذار أن نغفل عن الطاعة ونفتر عن العبادات. حذار أن تشغلنا احتفالات العيد والزيارات عن قرآننا وذكرنا، ولنستمر على قيام الليل ولو بركعتين خفيفتين بعد العشاء، فقلوبنا لن تستطيع الاستمرار في التلذذ بالزاد الرمضاني إن غفلنا عن إمدادها بغذاء الأرواح من تلاوة القرآن والذكر والقيام والصوم. ولنتذكر دائما أن الإيمان يزيد وينقص، وزيادته تكون بالاستمرار على الطاعات. فإن اعتدنا القرب من الله بالوقوف بين يديه في جوف الليل فلا نتركه، وإن اعتدنا ترتيل كلام الله والتجاوب مع رسائله لنا فلا نترك أورادنا، وإن اعتدنا الصيام فها هي 6 من شوال تنادينا لنستمر في التزود من التقوى. وكلما راودتنا أنفسنا الأمارة بالسوء فلنذكرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. فكم من أناس اجتهدوا في رمضان ثم هجرت قلوبهم الطاعة بعده. فلنحذر أن نكون مثل فلان، لنحافظ على الطاعات ولنستمر في القرب من الله حتى بعد رمضان. ما حكم تقديم صوم 6 من شوال على صوم القضاء؟ الجواب: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فقد اختلف العلماء رحمهم الله في هذه المسألة على قولين مشهورين. أحدهما أنه لا يجوز تقديم 6 على القضاء، احتجاجا بقوله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي أيوب: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال. فدلالة ثم تفيد الترتيب، ولأن من صام 6 قبل القضاء فلا يصدق عليه أنه صام رمضان، وهذا مذهب لبعض أهل العلم من الشافعية والحنابلة. القول الثاني: جواز تقديم صوم 6 على القضاء، وهو أحد صور مسألة أعم، وهي مسألة تقديم النفل على القضاء، وهذا مذهب جمهور أهل العلم، ومنهم من صرح بالكراهة مع الجواز. وقول الجمهور أقرب للصواب للأدلة التالية: أولا، أنه وقع في بعض روايات حديث أبي أيوب: وأتبعه 6 بدلالة بدلا من ثم، وفي بعضها من صام رمضان و6 من شوال، وهذا يدل على التوسعة، وأن بعض الرواة رواه بالمعنى. ثانيا، أن مضاعفة الأجر الواردة في حديث ثوبان: الحسنة ب10 أمثالها، تحصل بتقديمها أو تأخيرها. ثالثا، أن من أدرك رمضان وصام منه ما قدر عليه يصدق عليه أنه ممن شهد الشهر فصامه، ولو فاتته بعض الأيام التي سيقضيها لاحقا. رابعا، أن الله تبارك وتعالى قال: بسم الله الرحمن الرحيم،
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله. فيلزم من يمنع من البدء بالست قبل القضاء بحجة أنه لم يكمل رمضان أن يقول لمن بقي عليه ولو يوم واحد ألا يكبر ليلة العيد لأن عدته لم تكتمل، ولا قائل به. والله أعلم. الأستاذ الدكتور عمر المقبل.